السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مرة تشوفي قناتي يا ريت تنورينا بالاشتراك واللايك من ايديكي الحلوة. يلا بينا هنعمل فطير الصباحية بتاع العروسي. عندنا بقى هنا 5 كيلو من الدقيق، جبنا 3 الاول وبعد كده حطينا الاتنين في الاخر. هنا تحطي جو الحاجة، تجيبي الكروانة تروحي حاطة فيها المية وتحطي عليها معلقة صغيرة من الملح. دوب الملح كويس جدا عشان يبقاش في حتة مالحة وحتة عدمي، قلبيها كويس جدا. وجبنا مية عادي خالص من الحنفية، مش هنجيبها سخنه ولا حاجه عشان دي ما فيهاش خميره. هنعمل الفطير المشلتت اللي هو بتاع الصعيد او الفلاحين بطريقه حلوه خالص، هنعملوه النهارده بجد جميل جدا. دي بعد الصباحيه، يوم الصباحيه بتاعه العروسه، صحينا الساعه 6 الصبح عشان لازم نوديه لهم الصبح بدري عشان يفطروا بيه. بنوديه عندنا احنا لام العريس، لو ام العريس متوفيه بنديه لاخت العريس، يعني بنديه لهم، بنديهم جبنه قديمه وبنديهم عسل في الكرتونه، ونروحوا نديلهم الكرتونه دي يوم الصباحيه. وبنطلع للعروسه ناخدوا منها الفساتين والحاجه، وبندوها برضو فطير هي وجوزها بتفطر منه. عندنا احنا التقاليد بتاعتنا في الصعيد بنعمل كده. في ناس تقاليدها اللي هي بتعمل ايه، اللي هي القدوسيه. في ناس هتقول لي يعني ايه قدوسيه؟ اللي هي المخروطه يا جماعه. طبعا هنا هنبدا نعجن العجينه كويس جدا، ما تخليش العجينه عندك ولا ناشفه قوي ولا طريه قوي. زي ما انتم شايفين كل لما تملك عندك العجينه هيطلع الفطير عندك مرفرف كده من جوه وعجينه هشه كده وجميله، يبقاش الفطيره عندك مكتومه ولا حاجه. هنا ملكنا العجينه اهو زي ما انتم شايفين، بنجيبه فوق وتحت وشمال ويمين، واديها يا ست الناس طلع غلك كله فيه، هتبقى عجينه كده ملبل معاكي واللوز اللوز. جبنا هنا على الطبليه حطينا فيها رشه دقيق كده، ورحنا نازلين عندنا بالعجينه اهو بسم الله ما شاء الله. ملكناها كويس جدا، لو لزقت معاكي حاجات بسيطه مش مهم، اهم حاجه تملكيهم. خلاص كده بقى جبناها برده على الطبليه وهنبدا نملكوها. كل لما تملكي عندك في الفطير عندك او المعجنات عامه بيطلع نتيجه حلوه معاكي. خلاص كده هنقطعوه. احنا عندنا هنا الكيلو بنعملوه على 4 فطاير. في ناس بتحبه على 3، في ناس بتحبه على 2 الكيلو، في ناس بتحبه الوحده كبيره خالص يعني عايزينها تاخد الصاج بحاله. لا احنا صراحه بنعملوه وسط كده عشان هي حتى لو 2 اكلوا فطيره بقى حلوه. هو الفطير مشبع اصلا يعني بيكتم ومشبع، بس احنا النهارده طريقتنا دي بجد هتعجبكم خالص، وبقى عجينه كده من جوه يعني مورجه كده وحلوه. خلاص كده عملنا العجينه، هتسيبيها هنا بعد ما عجناها تسيبيها ترتاحي هنا لمده 10 دقائق. كل لما تسيبي عندك العجينه بترتاح هتبقى حلوه خالص. طبعا هنا اهو زي ما انتم شايفين هنبدا بعد ما ارتاحت هنا واحنا جايبينها على طبليه تانية او خشبه تانية على جنبينا، ونبدا نفرد. جبنا هنا الكوره اللي احنا كورناهم، وروح هنبدا نفرد اهو زي ما انتم شايفين، رشه دقيق بسيطه وروح فردين. هتجيبي بقى هنعمل 4 ورا بعض عشان الصاج يعني احنا مش هنحطه في صاج بصراحه، الاول كنا بنعمله في صاج، بس هي الطريقه دي لانها احلى هنحطوها على سطحة الفرن عندنا، يعني البلاطة اسمها بلاطة عندنا احنا بنقول عليها بلاطة بتاعة الفرن. هنا خلاص اهو زي ما انتم شايفين بنبدا نفرد اهو. طبعا احنا عشان صاحيين بدري وعاملين كمية كلنا بنصحوا وبنحضروا العشاء بتاع العروسي. هنا بص العجينة لما بتسيبيها متريح معاكي هتبقى معاكي شبه ورقة الجلاش زي ما انتم شايفين. جبنا بقى هنا السمنة عندنا بنبدا نسيحوها اهو زي ما انتم شايفين، ونبدا حاجات بسيطة نغرزوا الفطيرة عندنا اهو زي ما انتم شايفين. وتروحي طبقة كده وتروحي برضو بص احنا هنا بوريكم ازاي هشه كده العجينه ازاي وفردين. هي يعني الاول تفرديها نص فرده، وبعد كده تروحي جايبه عندك تسيبيها على الطبليه برضو يعني 4 كده ونحطهم عادي فوق بعض، وتروحي جايبه اول وحده اللي هي ارتاحت معاكي وتروحي على ايديكي كده وترفعي فيها شمال ويمين هتلاقيها اتفردت معاكي زي ما انتم شايفين. وروحي جايبه عندك كده اهو بالسمنه وتروحي مطبقه شمال ويمين، وروحي في الاخر حاجه كده اهو لماها اهو زي ما انتم شايفين. في ناس هتقول ايه ده، طب ما انت فطيرك كده عجن معاك. بجد تسمعوا الفيديو من اول لاخر والله هيعجبكم بجد. يعني هتعملوا الفطير دي على طول ومش هتبطلوا تعملوه على طول، اصلا هتبقى على طول معاكي جميل خالص، والاولاد وبقى خفيف اصلا. هنا بقى عملنا فردناهم كل ما ورحنا جبنا اللي احنا فردناه الاول، وتروحي راجعه كده جايباها اللي احنا كفناها الاول على وشها كده، وتروحي جايباها اهو زي ما انتم شايفين عاملينه ازاي، وتروحي جايبين مولعين الفرن. طبعا سيبناها تسخن معانا، ونروح فاردين عندنا الفطيره اهو بالنشابه، وتروحي لفاها اهو. بص احنا عملناه ازاي دي اهو، ومولعين الفرن عندي سخنت، وروحي بعد ما فردتيه بعد ما طبقناه طبعا بالسمنه وكده، وتروحي فرداه نص فرده اهو يعني على اللبه انت عايزاها كديها، لبتها تخينه او خفيفه دي حاجه ترجع لك انت. احنا خليناها وسط زي ما انتم شايفين، وكنا مولعين الفرن اهو على اهدى نار عندك اهو. وبعد كده تلزي عندك الفطير بتاعك على البلاطه اهو زي ما انتم شايفين. حابه تعمليه في الصاج مفيش مشكله، بس احنا
احنا صراحه لقينا البلاطه بتاخد فطير معانا كميه غير الصاج بياخد يا دوبك 3 أو 2. احنا قلنا لا، البلاطه اخدت معانا 5 اهو، بسم الله ما شاء الله سهلت معانا الموضوع، بسم الله ما شاء الله. الفطيره عندنا جابه وعامله يعني شكلها حلو زي ما انتم شايفين اهو. خلصنا الكميه كلها كده، كنا مستعجلين معلش بقى، ما كنتش عارفه اصور معاكم اكتر من كده. طبعا البت هي اللي كانت بتصورني كمان. خلصنا الفطير ورحنا جبنا ايه اخر حاجه كده، معلقه سمنه كده في اللاحه عشان يدي ايه طعم حلو كده، تحس ان انت عاملاه بسمنه في اللاحه، واحنا عاملينه بسمنه هولندي اصلا. وروحي ايه دهناه كده من فوق. عايزه اقول لكم بسم الله ما شاء الله طراوه، ما فيش احلى من كده ولا اطعم من كده. بصوا بقى عامل ازاي بجد، اللوز والله العظيم حاجه كده اللهم بارك. بصوا زي ما انتم شايفين بقى الجمال والحلاوه. بص طري طري خالص ومفخفخ كده وجميل، بجد جميل جدا. دعوه حلوه كده منكم للعروسي. وبس كده كان فيديو النهارده، وشكرا على الناس اللي بعتت لي تعليق حلو ولايكات بقى. اللي عليكم ما تنسوش اللايك، ناس كتيره بتنسى اللايك وبتحط الكومنت. اهم حاجه يا جماعه اللايكات بالله عليكم. هنبدا ايه نحطوه عندنا اهي زي يعني 2 كيلو 2 كيلو ورق يعني ايه، او كيلو ونص في عندنا ايه في الكيس. هنبدا ايه نرسم